السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. مساء الخير، تفضل. الو. مساء الخير، تفضلي. السلام عليكم. عليكم السلام، تفضلي. الأخ، سؤال بسيط جدا. باغي يعني نسقسيك. تقدر تقول تافه. باغي نسقسيك version féminine، باغي نسقسيك النسخة النسائية، تفضلي اختي. نعم وأفتخر. انت تنزلي مباشرة اختي، انت سامحيني، انت بلاصتك خلي ما نقولوش، المهم ماشي بلاصتك هنا ولا تتكلمي على المشكل بين الامارات والجزائر بلاصتك مع هذوك الجماعة تاع 3 و4 تاع الصباح، هذوك اللي يجيو هذاك الوقت، ماشي دركا. شكرا لك. قلت لك باغي نسقسيك version يا مرضي، باغي نسقسيك تاع العوايد هادي، باغي نسقسيك خاطي بلاصتها هادي. السلام الأخ شوقي، إن شاء الله وعليكم تكون لاباس. السلام خويا، مساء الخير. واش حوالك، لاباس؟ غاية، تفضل خويا. أنا عندي موضوع شوية هكا hors sujet ليكم تحكوا فيها، بنتناقشوا معاك شوية إذا كاينة possibilité. هذا كان ما نطولوش بزاف، تفضل اذا نقطة واحدة خويا. ما نطولوش، دقيقة برك، أنا نعطيك سؤال هذا وتحب تنزلني موراها و discuter في ال sujet هذا. Donc كامل كيما رانا على بالنا بلي النظام الجزائري متبدل فيه والو. حاب نفهم برك واش الدور تاع القايد صالح قبل اغتياله وسبب اغتياله، مادام النظام بقى هو نفسه بنفس الوجه، علاش كاين جزء من النظام راهم في السجن كيما أويحيى وهذوك؟ هذا واش حبيت نفهم انا الليلة هذه كيما درت التحليلات تاعي. انا نقول لك قسم برك قسم فيه. وبقى معايا انا باش برك نهاية مهمة تما الوقت هذاك عين تبون، تما انتهت مهمة معينة تاعو، ومن بعد بدا الانقلاب انه جهة اخرى في النظام اللي هي جماعة التوفيق ونزار وجبا، واللي اليوم الناس اللي راهم في السلطة بدات تتغير. تما كي تقول لي نفس النظام، هو النظام هو نفسه من 62، بصح الجهة اللي كانت تحكم وقت القايد صالح، قايد صالح بوعزه واسيني في السجن، لشخم في السجن، الناس اللي كانوا محيطين غريس، رغيس هذاك غريس في السجن، donc الناس اللي كانوا محيطين بالقايد صالح راهم كامل في السجن. اما أويحيى وطحكوت وغير ذلك هذوك راهم ادوات برك، انه يكون في السجن ما يكونش في السجن ça change rien. لا لا لا، السؤال مش في هذه الاخ شوقي، مادام القايد صالح في هذاك الوقت صرا صراع، صح كان صراع بين التوفيق وجماعته وبين القايد وجماعته. حبيت نفهم كيفاش خلاوه يمشي منا في نفس الوقت تم اغتياله، سما داروا بهما المهمة. Par contre جا وقت وكان هو الجناح اللي بنا بلي هو الجناح القوي. صح، ما تنساش باللي درك الجماعة لما دخلوا، حتى لما دخلوا توفيق ونزار توفيق كان في السجن، نزار كان منفي وغير ذلك، بصح هما يعطيك الصحة، هذا هما حبيت نقول لك. من الناس المرتبطين معاهم مازالوا في دواليب السلطة ومازالوا لتحت. ثاني هم على بالك المجتمع المدني، الاجهزة الامنية، غير ذلك، تسمى هادو c'est شبكات، c'est des réseaux درك باقيين حتى في وقت القايد صالح. علاه وقت القايد صالح في البداية كان يخرج ويهدد ويقول لك واحد كان في منصب في فترة معينة راهو يتآمر، لو كان ترجع للخطابات تاعو ما قدرش يعتقلوا اصلا. هو بوعزة واسيني اللي اعتقل الجنرال توفيق ولا طرطاق وهذوك. ما القايد صالح كانت عنده تخوف لانه تبقى النظام الجزائري. جبار مهنا مدير المخابرات الحالي لما دخل للسجن في 2015 المصالح تاعو بقات ماشية في السكوار، في المصالح الاقتصادية في 2015 كما تخلطت بين ال DRS والجيش. ايه بصح نهار تخلطت بين ال DRS والجيش ودخل جبار مهنا ودخلوا اخرين للسجن، هادوك الناس بقات مصالحهم ماشية. هنا تفهم باللي النظام الجامعي اولا كاين تخوف من بعضهم البعض، كاين تسمى قلت لك شبكات تخدم، donc ما يقدرش يخرج بشكل كلي يكسر كلش واحد. مثلا اذا القايد صالح وبوعزة واسيني لما كانوا متحكمين، لكن من الجانب الاخر راهم كانوا يخدموا في العمل تاعهم حتى عاودوا رجعوا. هذه هي للاسف طبيعة شوقي ال connexion عندي شوية ça va pas. اذا معليش السؤال الاخير برك. تفضل. اذا راك تسمعني الاخ شوقي، ايه السؤال الاخير برك. بيناتنا، mais تفضل. شوية ça va pas. نجاوبك كي تنزل. تفضل. est-ce que تشوف في شنقريحه عنده نفس المهم؟ est-ce que شنقريحه واسمه والقايد صالح راك تشوف فيهم نفس est-ce que نفس الشيء، راهم الزوج كيما راك تقول ولا لا؟ est-ce que هو الصح الرئيس الفعلي للبلاد؟ شكرا خويا، يعطيك الصحة. راني نجاوبك كي تنزل parce que décalage بيناتنا والصوت يعود. شكرا على المرور تاعك. لا لا، ماشي نفس الشيء اصلا. الطبيعة تاع الفترة اللي راهم فيها بين 2019 والان، الطبيعة ايضا تاع انه وقت القايد صالح هو نفذ انقلاب، والناس اللي محيطين به تقريبا هذاك الوقت تغلبوا الى حد ما، تما كانوا دواليب السلطة الى حد ما في يدهم. اليوم شنقريحه لا، اليوم كتشوف راي فوضى بكل هذه التخبطات الاخيره، الاقالة تاع مدير الشرطه، كل ما يحدث حاليا، الازمات الدبلوماسية مع الامارات مثلا، لما يجيبوا هذاك سوروفيكين الجنرال تاع يوم القيامة هذاك الروسي الوهران، جناح يضرب في جناح، الناس اللي قراب من فرنسا، الناس اللي قراب من روسيا، parce que كي تشوف التسلسل تاع الاحداث ماهيش امور اعتباطيه. القضية هذيك تاع بوراوي، قضية تاع بوراوي هي اللي كسر الزيارة تاع تبون اللي حتى لدرك ما صراتش لفرنسا، لأنه تبون بالنسبة ليه الزيارة لفرنسا قبل العهدة الثانية هي قضية تكاد تكون مصيرية. هذه هي الأمور اللي مع هذاك. والله تعبنا اليوم، la journée était longue، اليوم كان طويل جدا. غدوه ان شاء الله نكملوا في القضية تاع الامارات، غدوه بالك يكون الموضوع ملزم شوية نحاولوا هذا. اذا ما انا قلت لكم يا اخي البارح قلت لكم النظام الجزائري كشغل اللي يخرج لك فضيحة باه تنسى الفضايح. درك رانا في 3 ايام الاقالة تاع مدير الشرطة وحطوا مكانه مدير شرطه الحدود اللي هو كان مسؤول على قضية هروب هذاك الشاب من مطار وهران. روح انت وفهم. إعادة السفير إلى مالي بعد ما تعرض إلى توبيخ، ومالي إلى حد الساعة مازال ما رجعتش سفيرها بشكل رسمي للجزائر. فضيحة ورا فضيحة، فضيحة ورا فضيحة، ça s'arrête pas، ما تحبسش القضية. الله المستعان. اللي ماشي مشترك جماعة يشترك باش نلتقي في قادم الأيام. نخدموها مع التعليقات تاعكم برك، ممكن guest غدوة إن شاء الله خويا، ولا في الأيام القادمة إن شاء الله. الجزائر لا وزن هيبة، guest غدوة إن شاء الله جماعة. الطلبات في الأيام القادمة بإذن الله. يعطيكم الصحة. دقيقة من فضلك. والله والو خويا، والله هذاك هو. مالي ترفض التطبيع مع الجزائر، ممكن تطلعني الأيام القادمة. Bonne soirée à toi aussi، تصبح على خير خويا العزيز إن شاء الله. وعدتني والله ما وعدت قلت لك غدوة ولا الأيام القادمة نطلعكم. Vive l'Algérie, toujours, toujours. Merci, merci à vous. Merci اختي، يعطيك الصحة. تصبح على خير، تصبحوا على خير، يعطيكم الصحة خوتنا، ولقاؤنا غدا بإذن الله. ما تنساوش راهو مازال لي 20 يوم يا جماعة، يا 20 يا 19 مازال ما بيناش، donc نحاولوا نستغلوا الايام القادمة هذه قبل ما يخلصوا معايا، نستغلوا هادو 20 يوم في شهر جونفي باش نلتقي ونفتحوا لكم الكلمة لمره اخرى. اللي غلطنا معاه يسامحنا، اللي شوية حكمناها، حتى جماعة بيوت الرذيلة سامحونا لا غلطنا معاكم اللي طلعوا يطيحوا. هذه هي، يعطيكم الصحة خوتنا، تبقوا على خير. بوخروبة عشق الكرواسون، مساء الخير، تفضل. السلام عليكم، مساء الخير. وعليكم السلام. لماذا عندي سؤال أخي، لماذا تستفز الإنسان؟ باغي نسقسيك. تفضل. مرحبا بك. تفضل. لازم تكون عندك الادب في الحوار والمناقشه. على الادب في الحوار، انا اللي ما عنديش، اللي عنده الادب في الحوار هو اللي يطلع صح يطيح. سيدي، تسمى هضر، نتايا. خليك تهضر، خليك. شوف بوخروبة عاشق الكرواسون، ما غادوش ما يطلعش يدين يقول لك هذوك اللي يطيحوا عيب عليهم، يعطيو صوره سيئه للجزائر والجزائريين والانصار النظام الجزائري. طالع يتكلم عليا انا، تسمى بدا بيا انا، شغل انا قاعد نطيح للناس. تفضل خويا وقول لي برك علاش راك مداير التصويره تاع بوخروبة عاشق الكرواسون؟ ممكن parce que ما نشربش انا كرواسون بقهوه حليب ثاني. هاي كملت انا، خليك عندي ادب الحوار، خليك تكمل. تفضل تفضل. كم عمرك؟ كم سنك اخي؟ بنسقسيك والله، والله لا، والله معك sérieux، غير بنسقسيك، غير بنسقسيك. قول لي، طحت لك في الدبره. يا شحال في عمرك انت باش تهضر على شحال في عمرك باش تهضر على بوخروبه وتهضر؟ اسكت اسكت اسكت. باغي نسقسيك، باغي نسقسيك، قالها ثلاث خطرات، انا هنا قاعد نضحك. باغي نسقسيك، باغي نسقسيك، باغي نسقسيك. قال لي فضحتك. تسمى الفضيحة ما تكونش انه مثلا يبين المستوى الفكري تاعي باللي مستوى منحط، بانني ما عنديش معلومات تاريخية مثلا، بما انه راهو يتكلم في التاريخ. قال لي آه خلاص، قال لي سكتك، سقسيتك شحال في عمرك. جماعه، اللي عنده مشكل مع انسان في الدنيا هذه، كي تلقى واحد في الطريق قول له شحال في عمرك، راك قصفته خويا. قول له وقول له باغي نسقسيك، باغي نسقسيك شحال في عمرك، وشوف ردة الفعل تاعو. ما على باليش اذا القصف في باغي نسقسيك ولا في شحال عمرك. Incroyable. واحد واش هو واش قريت، باغي نسقسيك. تفضل كمل خويا بوخروبه، تفضل. انا سالتك، انت ما رديتش عليها، ما جاوبتنيش، ما احترمتنيش. قلت لك شحال في عمرك، في سنك؟ ما احترمتكش؟ نحترم واحد مستوى ما عندوش حبه، عنده حبه حمص في الراس ومستوى في مستوى الاشخاص. ما عنديش مستوى، انا سالتك. في مستوى الاشخاص وما نقدرش ننزل للمستوى تاعك. جاوبني اخي، غير باش نقول بعد ما خويا انني حاب نتايا نطلعك باش توصل شوية تحكي على الافكار. تفضل طرح فكرة تاعك. طرح. لا، قلت لك شحال في سنك، هذا مكان. كي تجاوبني غادي نقول لك، نعطيك الفكرة نتاعك. يا خويا بعث لي، شوف بعث لي التصويره تاعها، رقم الواتساب تاعها ونفريوها خويا. هادو راهم اللي يجيو ورا 12 تاع الليل صراحة. انا قلت لكم دائما 3 4 تاع الصباح يجيوني هادوك. ام كدا زوجي سر سعادتي، وتجيني هذا جاي يعرض مباشرة. تما ويشوف السن اذا راني كبير شوية، اذا ناضج، اذا راك تعرف. معليش خويا، بعد في الخاص الرقم تاعها وصورتها وماشي مشكل. شكرا لك على مرورك. باش الناس تتعود لا تصدموا، باش الناس تتعود ما تحكيش على الاشخاص، ما تشخصنش. كي تطلع اطرح الفكرة تاعك، عندك فكرة تناقشها، تكلم على الاوضاع تاع البلاد، تكلم على قضية. حتى اذا حاب مثلا تكلم عليا، قال في قضية العماله، في قضية قال تقول باللي انت متآمر على البلاد، انت تخلص فيك الامارات، مادامنا نهضروا على الامارات. Mais واحد ما هضر على انه باش تشوف وين وصلنا في الجزائر الجديدة. اني عليا j'essaie pas de limiter، باش انه على بالي باللي تاني يحبوا يطلعوا يدوروا، mais ماشي قضية يطلع يدور لك الموضوع، قضية انك عندك موضوع. اليوم صرا مجلس الاعلى للامن اجتمع، قال لك دولة عربية شقيقه عندها ممارسات عدائية ضد الجزائر، وما سماش الدولة العربية، وفضيحه كبيرة للجزائر تضاف الى سلسلة الفضائح الاخيرة. واحد ما يقدر يطلع يناقش الفكرة هذه، يعطي الرؤية تاعو، يعطي لكم.